في البروبابيليتي اكزرسيس كي من هكا ديما يعرضنا. هاي نشوفو كيفاش نخدموها. لازمنا نقراو لي نونسي مليح ونفهموه بالكدا باش نجمو نجاوبو على الأسئلة. Donc هنا قاللنا une étude statistique montre que dans une ville donnée 15% des individus âgés de moins de 60 ans et 80% des individus âgés de plus de 60 ans شبيهم هذم الكل ont été vaccinés contre la grippe. توا قال لي les individus de plus de 60 ans représentent 30% de la population. لحظة يا أخي، مش قال لي اللي فوق 60 هما 80% شبيهم والو 30؟ هاو باش نفسر لك. Les individus de plus de 60 ans هما 30% من البوبولاسيون الكل، أما 80% هما اللي فاكسيني من الجماعة اللي فوق 60. وهاكا كي باش نخدمو l'arbre de probabilité تفهموا بها الحكاية أكثر. به هنا قلنا les individus de plus de 60 ans هما 30% من البوبولاسيون، معناها les individus اللي أقل من 60 هما 70%. دونك البروبابيليتي متاع جي هي 0.3 ومتاع جي بار هي 0.7. قال لنا زادا اللي 15% des individus âgés de moins de 60 ans ont été vaccinés contre la grippe. يعني la probabilité de V sachant G bar هي 0.15. و 80% des individus âgés de plus de 60 ans ont été vaccinés contre la grippe. يعني la probabilité de V sachant G هي 0.8. بما إنها هي 80% يعني ال V bar sachant G هي 20%، يعني la probabilité 0.2. قاعدة ال V bar sachant G bar اللي هي 1 - 0.15 اللي هي 0.85. وتوا بعد ما كملنا l'arbre de probabilité نتصوروا برشا حاجات ولات واضحة. Question 2 قال لنا montrer que la probabilité pour qu'une personne soit vaccinée est égale à 0,345. كيفاش باش نترجموا السؤال هذا ماتيماتيكمون؟ هنا عبارة قال لي montrer que P de V égale à 0,345. به les personnes vaccinées هذوما شكونهم؟ هما يا إما âgés de plus de 60 ans وإلا âgés de moins de 60 ans. معناها ال P de V هي P de V inter G plus P de V inter G bar. ونعوض كل واحدة بالفالور متاعها. ال V inter G تاو شنو هي؟ راهي ماهيش ال 0.8 هذيك، على خاطر ال 0.8 هذيك تمثل جميع الفاكسيني ملي أكبر من 60 أكاهو، مش من البوبولاسيون الكل. باش نعرف أنا جماعة اللي فاكسيني وأكبر من 60 قديش يلزمني نضرب 0.8 فوا 0.3. نفس الحكاية بالنسبة للفي انتر جي بار، يلزمني نضرب 0.15 فوا 0.7 باش نعرف لا probabilité متاع لي زانديفيدو اللي فاكسيني اي دو بلوس عمرهم أقل من 60 طن. ونعمل الكالكول متاعي تو نلقى اللي لا سوم متاعهم إيجال 0,345 اللي هي البي دو في. نتعديو الكيستيون 3 قاللنا لا بيرسون شوازي اي فاكسيني quelle est la probabilité pour qu'elle soit âgée de moins de 60 ans. كالعادة لازمنا نترجموا الكلام هذا ماتيماتيكمون باش نعرفوا ان هي القاعدة اللي باش نطبقوها. هنا يسأل فيها على البروبابيليتي متاع البيرسون اللي âgée de moins de 60 ans يعني جي بار sachant qu'elle est vaccinée. هنا نرجعوا للقاعدة متاع البروبابيليتي دو في انتر جي بار اللي هي بيدها البروبابيليتي متاع جي بار انتر في واللي تعطينا البروبابيليتي دو جي بار ساشون في فوا لا probabilité de V. وإحنا حشنا بالprobabilité متاع G bar sachant V. Donc تجينا égale à la probabilité de l'intersection G bar inter V sur la probabilité de V. وهذا مزوز عنا لي فالور متاعهم. الprobabilité de G bar inter V اللي هي 0.15 فوا 0.7 والP de V اللي هي كنا نخدمو فيها توا عطاتنا 0,345. كهو il suffit نعمل الكالكول ونكتب الريزولتا. عادة ناخدو 3 chiffres après la virgule. كهو هذا هو l'exercice متاعنا.